انا اشتريت هذا قبل يمكن 4 اشهر، اسمه Launchpad Mini، وحاولت اتعلم عليه ما لقيته، يعني ما عرفتش. شفت شوية فيديوهات برضو ما عرفتش. Ableton Live 10 Lite بيجي معاه مجانا، بيجي معاه اصوات كتير، بس ننقل، احنا ممكن تنقل الاصوات من هون لهون، من هون طلع ننقل الاصوات من هون، هاي الاصوات مثلا drums و bass وشغلات كتير لهون. هذا هو ال Launchpad. ف نشتغل، نشوف open live set، نروح على create set ونشغل ونشوف هون الوضع صار.